باهي دونك نكملوا منين وقفنا. دونك قلنا اف دو ال ايكال ال، اش معناها؟ نرجع للاف نعوض اكس ال تولي 2 سور 2 راسين دو 2 موان زل ايكال، قلنا اف دو ال ايكال ال دونك ايكال ال، بعد نضرب ونطلع ال نتاعي. نجيو لهنا باش ناخذ 2 دونك سينيفي 2 ايكال 2 راسين دو 2 موان زل فوا ال، دونك هذا في هذا ايكال هذا ونحلوها تعطينا 2 راسين دو 2 ال موان زل او كاري ايكال 2، ونجيبو الناس كل من هنا ولا عندنا ان سكون دوغري ال كاري موان 2 راسين دو 2 ال بلس 2 ايكال 0. وهنا هاكا الناس الكل تعرفوا تخدموا بالكالكولاتريس تحط مود 5 3 وطلع لي سوليسيون، سينون اذا كانت معناها فايق هاكا باش تفيق بها اللي هي كيما هذه بالضبط في عوض ان فما ال، ودونك هذا سي ان برودوي ريماركابل اللي هو ال موان راسين دو 2 كاري ايكال 0، ودونك تعطينا ال ايكال راسين دو 2 هذيك الليميت نتاعنا اللي نلوجو فيها. باهي من بعد المطلوب دوزيامون عندنا سويت اخرى اسمها الفي ان. الفي ان هذه هي يو ان سور راسين دو 2 موان يو ان بوتيت ا، يقول لك مونتري كو في ان بلس 1 ايكال راسين دو 2 سور راسين دو 2 موان يو ان، ودونك باش نخدمو في ان بلس 1 حاجه سامبل في عوض ان باش نحطو ان بلس 1 باش تولي يو ان بلس 1 سور راسين دو 2 موان يو ان بلس 1 ايكال، ونعوضو اليو ان بلس 1 تاعنا، نعوضو اليو ان بلس 1 معناها هنا تو اليو ان بلس 1 هيا خليتها ما فسختهاش هي 2 سور 2 racine de 2 moins un sur racine de 2 moins كيف un plus 1 تعوضها هي 2 sur 2 racine de 2 moins un. بون فوق ما تنجم تعمل شيء تخليها كيما هي هكاكا 2 racine de 2 moins un، كل نقطة واحد المقامات racine de 2 fois 2 racine de 2 تعطينا 2 fois 2 4 moins racine de 2 fois un moins 2 sur 2 racines de 2 moins un. ودونك نجم نسامبليفي باش هذوما اللي قسمت عليهم الزوز هذه وهذه نجم نسامبليفي بهم. شنو يقعد فوق؟ تقول لي 2 sur l'autre 4 moins 2 تجي 2 moins racine de 2 un. نشوف نلقى شي الريزولتا تاعي نلقاه ناقص الريزولتا اللي نحب نوصل لهنا باش نكتبها هي racine de 2 sur racine de 2 moins un. شنو هو اللي زايد اللوطه ترى فيه زايد؟ هنا عندك راسين دو 2 ما فماش راسين دو 2 قدام اليو ان، دونك باش تخرجها اون فاكتور هذيك باش تتخلص منها تجي لهنا تخرج راسين دو 2 اون فاكتور. الدو شنو هي؟ ما راسين دو 2 في راسين دو 2 تولي عندك راسين دو 2 لنا وهذيك هاك نحيدها باش تولي موان يو ان باش هكاك تتحصل على هذا راسين دو 2 موان يو ان. الفوق الدو شنو هي؟ الدو ما راسين دو 2 في راسين دو 2، ودونك نجم نسامبليفي هكا نلقاها بالضبط هذيك الفي ان بلس 1 تاعي. دونك الحكايه كلها انك تخرج راسين دو 2 اون فاكتور وتسامبليفي تلقاها. تقول لي كيفاش تجيني الفكره؟ نقول لك حط قدامك الريزولتا وثبت انت وين وصلت وشنو مازال ناقصك. حاجه سامبل كي تغزر انت وصلت لهنا وتغزر اللي حاجتك به تلقى عندك زايد قدام الفي ان راسين دو 2 تخرجها اون فاكتور تجيك الفكره باش تخرجها اون فاكتور باش تقعد كان كيف. باهي دونك هذه الفي ان بلس 1. من بعد بوتي بي on déduit que la suite V1 est une suite arithmétique كيف نرجعوا مرة أخرى للكور كيفاش نمونطريو لي سويت arithmétique. قلنا نعملوا V1 بلس 1 موان V1 هنا اسمها V1 سويت دونك باش نعملوا V1 بلس 1 موان V1. شنو لازمنا نلقاو؟ لازمنا نلقاو ان ريال عدد نو ديبون با دو ان. دونك اش معناها V1 بلس 1؟ هي V1 بلس 1 مازالنا كي حسبناها هي راسين دو 2 سور راسين دو 2 موان دو ان موان هذيك دو ان بلس 1 V1 بلس 1 موان V1 هاي V1 هي يو ان سور راسين دو 2 موان يو ان سور راسين دو 2 موان يو ان. نلقاو قدامنا زوز حاجات عندهم نفس الدينوميناتور. هو سهل لنا الخدمه خاطر قال لنا حضروها هكا هزيناها حاضر كل شيء واضح. تولي فوق راسين دو 2 موان يو ان وهي ظاهره برشا سامبليفي تعطيك ان. وهذا كيفاش نلوجو احنا لقيناها
عدد ودونك مادام إلى عدد مادام لا سويت في ان est une suite arithmétique وهذيك اللي لقيناها هي raison 2 raisons r égale 1 باهي من بعد exprimer Vn en fonction de n دونك هذا السؤال قلنا عليه امبارح قلنا كيفاش on exprime une suite en fonction de n كان arithmétique نعملوا v0 plus n fois r كان arithmétique كان géométrique v0 fois plus puissance n وكان arithmétique v0 plus n fois r هذيك القاعده اللي قلناها في الكود ال v0 منين نجيبوه نرجعوا لل vn انت هاك عندك ريلاسيون بال n عوض بالزيرو تلقى ال v0 دونك ايكال ال v0 مالا شنو u0 sur racine de 2 moins u0 دونك باش تعوض بالزيرو هنا plus n fois r r نعطيها 1 n fois 1 تعطي n donc signifie vn égale u0 هاكا عندك من الاول هي 0 donc هي 0 sur racine de 2 donc باش تعطينا 0 تقعد n ال vn هي n ال vn هي n باهي من بعد يقول لك اي مونطري كو ان ايكال كيفاش بدنا نلقاو اليو ان؟ معنا ريلاسيون بين في ان واليو ان دونك نخرجوا منها اليو ان دونك اون نخرجوا منها ونطلعوا اليو ان شنو هي؟ دونك اون في ان ايكال في ان ايكال يو ان سور راسين دو 2 موان يو ان احنا قداش لقينا الفي ان؟ الفي ان لقيناها ان دونك n égale un sur racine de 2 moins un signifie, نضربوا هذا في هذا racine de 2 n moins n un égale un نزل un حتى un تقعد racine de 2n égale un plus n un نخرجوا n en facteur تقعد لنا نخرجوا un plutôt en facteur تقعد من هنا 1 ومن هنا n donc 1 plus n وهنا racine de 2n نقسموا عليها نلقاو اليو ان بتاعنا يو ان ايكال راسين دو 2 ان نلقاو ريزولتا بالضبط راسين دو 2 ان سور ان بلس 1 هذيك يو ان اون فونكسيون دو ان وهذه في ان اون فونكسيون دو ان كل وحده اون فونكسيون دو ان يقول لك روتروفي لا ليميت دو يو ان دونك بوتي دي اذا عندك يو ان هاي قدامك الليميت بتاعها بلس لانفيني دو يو ان ايكال ليميت اون بلس لانفيني دو racine de 2n sur n plus 1 وهذه نتصرفوا معاها كيما نتصرفوا كنا في أول العام مع لي ليميت تاع بولينوم على بولينوم كيفاش نعملوا في الانفيني ناخذوا لو بلو دوغري شنو لو بلو دوغري الفوق هو راسين دو 2n وشنو لو بلو دوغري اللوطا هو الn ودونك نسامبليفي بالn يا اخي نلقاو راسين دو 2 وهذيك الليميت اللي لقيناها لنا وهذاك علاش يقول لك روتروفي هو باش تعاود تلقاها مره اخرى دونك هذايا اكزرسيس سامبل على الاخر تاع بدايه باش تفهموا السويت كيفاش نجم نخدموا وبشويه بشويه نقدموا ونحاولوا نعملوا اكزرسيسات اصعب شويه.